السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. الفيديو ديال اليوم غادي يكون تتمه ديال الفيديو اللي لاحت قبل ديال لامبو سيغ لي سوسيتي. كنا خدمنا يعني دوينا على لي شارج ديدكتيبل و نون ديدكتيبل وعلى لي برودوي لي امبوزابل و نو امبوزابل. دوينا على لي شارج بلي كونديسيون ديالهم. كنا شفنا هذا الشيء في الفيديو اللي قبل. اليوم غادي تكون التتمه ديالو. غادي نكملوا لي شارج اللي ديدكتيبل و نو ديدكتيبل. اول حاجه غنبداو بها هي لي بروفيزيون. بالنسبه لي بروفيزيون لي نون كيكونوا نون ديدكتيبل هي اللائحه طويله، ولكن حاولت انني نختصرها ومازال ان شاء الله من غادي نخدموا التمارين في الفيديو الماجي. تقريبا كاع لي بروفيزيون غادي تشوفوهم معايا في التمارين اللي جاي في الفيديو الماجي ان شاء الله. اول بروفيزيون بور اموند اي بيناليتي هذه تكون نو ديدكتيبل. بروفيزيون بور روتريت، بروفيزيون بور اوغمونطاسيون دي بري، بروفيزيون بور غارانتي دوني او كليون. هادو كاملين تيكونوا نون ديدكتيبل في الغيانتيغراسيون. بالنسبه لي بروفيزيون اللي كيكونوا ديدكتيبل، كاينه بروفيزيون يعني ملي تكون على شي كليون اللي يعني كنكونوا عارفين يعني ما كيكونش مجهول، كتكون ديدكتيبل. الا كان كليون مجهول كتكون نون ديدكتيبل. هادشي غتشوفوه ان شاء الله معايا في التمارين. بروفيزيون ملي كتكون نورمالمون بروفيزيون ما كنديروش على لي زوموبيليزاسيون لي ايموبيليزاسيون، ولكن كتكون على ثلاثه الحوايج في ايموبيليزاسيون في الكلاس دو. الا كانت البروفيزيون على الفون كوميرس ولا على التيران ولا على تيتر دو بارتيسيباسيون، هذه كتكون ديدكتيبل. علاش؟ لحقاش هادو ما تيبقاوش يعني ثابتين الثمن ديالهم. يعني المونطون ديال التيران ولا الفوند كوميرس ولا تيتر دو بارتيسيباسيون يعني لي زاكسيون تيطلعوا، يقدروا يهبطوا على حساب الوقت اللي حنا فيه وداكشي. يعني البروفيزيون كانت على الفوند كوميرس ولا التيران ولا تيتر دو بارتيسيباسيون هذه تكون ديدكتيبل. بالنسبه لي كادو كيكونوا ديدكتيبل الا توفروا فيهم هاد جوج الشروط لي كونديسيون جوج. لكن الكادو بوبليسيتير يعني فيه اللوغو ولا سميت الشركه ولا لا مارك، هذا تيكون ديدكتيبل. ولكن الا كان الكادو بوبليسيتير نو بورطون با ليدونتيفيكاسيون دو لونتربريز، يعني ما فيه لا السميه لا اللوغو لا مارك، هذا كيكون نون ديدكتيبل. بالنسبه للبري اونيتير نو دوا با ديباسي 100 درهم. يعني البري اونيتير يعني ديال الكادو خاصو ما يكونش كيفوت 100 درهم تي تي سي. يعني نورمالمون لما كانش داك المونطون اللي كان داخل اورطاكس، نورمالمون خاصنا نزيدو التيفيا. ملي تنزيدوها تنديروها في الديدكسيون، يعني شارج اجوتي. لك المونطون بري اونيتير ديال الكادو فايت 100 درهم كيكون نون ديدكتيبل. هاد جوج لي كونديسيون تيكونوا في التيوريك. يعني من لي كونديسيون ديال لي كادو باش يكونوا ديدكتيبل خاصهم يكونوا فيهم سميات ولا لا مارك ولا لوغو ديال لونتربريز. لما كانوش يعني بوبليسيتير ما فيهم لا سميه لا لوغو لا مارك كيكونوا نون ديدكتيبل. ولا كان المونطو يعني البري انيتير ديال الكادو فايت 100 درهم كيكون نون ديدكتيبل. كان قل من 100 درهم كيكون ديدكتيبل. بالنسبه لي زانتيغي دو كونت كورو داسوسي هادو كيكونوا حتى هما فيهم 3 لي كونديسيون. كيكونوا فيهم 3 الشروط، ولكن اول شرط اللي كيكون مهم وكنشوفوه في لي زانفورماسيون هو الكابيتال. خاص الكابيتال يكون اونتيرمون ليبيري، يعني الكابيتال يكون كامل ليبيري. نورمالمون في لي زانفورماسيون ملي تنبداو ليكزيرسيس كيكون هاد الكونديسيون تيكون يعني الا كان هاد الكونديسيون محقق كنكملوا لي كونديسيون الاخرين. الا كان هاد الشرط الاولاني ديال الكابيتال كاع ما ليبيري، يعني كان مليبيري غير 70% ولا 50%، كنديروا نون ديدكتيبل بلا ما نسولوا على الشروط اللي من موراهم. ولا كان توتالمون ليبيري
كنخدموا عادي، يعني كنشوفوا ديك الساعه واش المونطو اللي مدخل الكونطابل هو اللي خاصو يدخل ولا خاصنا نقصو ولا خاصنا نزيدو. المهم بالنسبه للشروط اللي كاينين، قلنا اول حاجه ان الكابيتال خاصو يكون توتالمون ليبيغي. ثاني شرط هو يكون المونطون يعني ديال الكونت كورو داسوسي خاصوش يكون فيه المونطو ديال الكابيتال، خاصو يكون ديما صغر من الكابيتال. الكونديسيون الثالث هو لوطون ديال لي زانتيغي ما خاصوش هو يكون فيس لوطو فيسكال. مهم اول شرط اللي مهم هو ديال الكابيتال. لا كان الكابيتال توتالمون ليبيغي كنشوفوا ديك الساعه المونطو كنخدموا عليه. لا كان مليبيغيش يعني غير 90% ولا 70% اللي مليبيغي كنديروا نوض ديكتيبل ديريكت، ما كنسولوش على المونطو اللي داخل واش هو هذاك ولا لا. المهم لا كان اول شرط ديال الكابيتال توتالمون ليبيغي كنخدموا بهذه العلاقه، كنشوفوا المونطو اللي مدخل اللي مدخل للكونطابل، كنخدموا على هذه العلاقه. كيكونوا عاطيهم لينا هنا لي زانفورماسيون. اول حاجه العلاقه كتكون بحال هكا، لانتيغي فيسكال كناخذوا هنا المينيموم يعني المونطو الصغير ما بين الكابيتال اللي كيكونوا عاطينه لينا وما بين الكونط كورو داسوسيتي هو كيكونوا عاطينه لينا. المونطو الصغير هو اللي كناخذوه هنا كنضربوه في لوطو فيسكال حتى هو تيكونوا عاطينه لينا. ما كانش عاطينه لينا كناخذوا لوطو، كيكون الا كانوا عاطينا جوج لوطو كناخذوا لوطو الصغير المينيموم حتى هو كنضربوه في لا ديوري يعني المده. لا كانوا عاطينا المده شحال 10 شهور 6 شهور 4 شهور تنضربوها. ما كانوش ذاكرين لينا الشهور بالمره يعني لا ديوري بالمره تنضربوا في 12 كنحسبوا العام كامل كنقسموا على 1200. هذه هي العلاقه ديالو. ملي كيخرج لينا المونطو كنقارنوه مع المونطو اللي مدخل الكونطابل. الا كان الكونطابل يعني نورمالمون هذا المونطو اللي تيخرج بهذه العلاقه هو يعني هو البلافون يعني الحد ديالو. يعني الا كان المونطو اللي مدخلو الكونطابل صغر من هذا اللي خرج لينا هنا بهذه العلاقه كنخلوه عادي ديدكتيبل ما كنديروا والو. ولكن الا كان هذا المونطو اللي مدخل كبر من هذا اللي خرج نورمالمون خاصنا نقصو. كناخذوا داك المونطو اللي مدخل الكونطابل كنقصوا منه المونطو اللي خرج لينا هنا، وداك الشيء اللي كيخرج هو اللي كنحطوه في الغيانتيغراسيون كنحيدوه يعني شارج سوبريمي. بالنسبه لهنا شارج كورون ريغلي اون اسبيس يعني ملي كتكون عندنا لي الشارج ريغلي اون اسبيس وفي نفس الوقت فايتها 5000 درهم في الجور و50000 درهم في الشهر. هذه ستكون عندها جوج علاقات نورمالمون تكون في الغيانتيغراسيون ولكن كتخدموا على حساب التيفيا. الا كان عندنا الحق الا كان ديك الشارج اللي داخله مهم من غير هادشي كامل لي شارج اللي كيكونوا ديريكت ديدكتيبل ما كنسولوش عليهم واش غيغلي اون اسبيس ولا فايتين 5000 درهم في النهار ولا 50000 درهم في الجور، هما لي شارج دو بيرسونيل و لي زامبو اي تاكس. هادو كيكونوا في الكلاس 6 606 617. هادو ما تنسولوش عليهم واش موفرين فيهم الشروط يعني واش غيغلي اون اسبيس ولا فايتين صافي تيكونوا ديدكتيبل ديريكت. بالنسبه لي كيكونوا غيغلي اون اسبيس وفايتين 5000 درهم كتكون عندهم جوج علاقات. الا كان عندنا الحق ان هذاك الشارج اللي مدخل الكونطابل عندنا الحق اننا تكون عندها التيفيا ريكوبيرابل يعني عندنا الحق اننا نسترجعوا التيفيا كنخدموا بهذه العلاقه. الا كانت فايته 5000 درهم وغيغلي اون اسبيس كناخذوا داك المونطو اللي مدخل الكونطابل ناقص 5000 درهم على واحد بليس لوطون ديال هذيك الشارج اللي داخله كيكونوا نورمالمون عاطينو لنا في لي زانفورماسيون. ولا ما كانش عندنا الحق اننا نرجعوا التيفيا نو ريكوبيرابل يعني ما عندناش الحق اننا نسترجعوا التيفيا بحال مثلا ملي كيكونوا الاكسكلي اللي كنا ديجا خدمناها في التيفيا لي زاسيغونس لا ريسيبسيون لي ميسيون اللي كيكونوا خارج الشركه ولا شي اكتيفيتي ما عندهاش علاقه شي حاجه درناها ما عندهاش علاقه كاع بالاكسبلوطاسيون ديال لونتربريز ما كيكونش عندنا الحق اننا نسترجعوا على التيفيا. تنخدموا بهكا كيكون لا كان ديك الشارج داخله المونطو اكثر من 5000 درهم وغيغلي اون اسبيس كنخدموا بهذه العلاقه كناخذوا المونطو غيغلي اللي مدخل الكونطابل ناقص 5000 درهم وكناخذوا هذا المونطو اللي كيخرج ديريكت في الغيانتيغراسيون وهنا ثاني كندخلوها كامل وما كنسولوش على المونطو غيغلي واش داخل اور تاكس ولا تي تي سي ما تسولوش انه ديريكت كنحسبوا هكا. حنا ضروري كنحولوا هذا المونطو اور تاكس اذا كان عندنا الحق اننا نرجعوا تيفيا. هادشي ان شاء الله غتشوفوه معايا في التمارين غتفهموا مزيان ان شاء الله. هنا وصلنا لامبو اي تاكس. قال لك كاع لي زامبو لي تاكس سون ديدكتيبل، كاع لي زامبو وكاع لي تاكس كيكونوا ديدكتيبل الا لامبو اللي خدامين فيه حنا دابا لياس هو اللي كيكون نو ديدكتيبل
هو لا كان ليس عندنا في شي اوبيراسيون كنقولوا نوت ديكتيبل، ومن غيره كيكون كلشي ديكتيبل، يعني كاع لي زامبو لي طاكس كيكونوا مقبولين. بالنسبه لي البيناليتي اموند والماجوراسيون دو غوطار، هادو لا كانوا عندنا في شي لوبيراسيون لكن خلصناهم ليطا، يعني هاد الماجوراسيون ولا اي مخالفه خلصناها ليطا كتكون نون ديدكتيبل. ولكن الا خلصناها من غير ليطا يعني الفورنيسور ولا شي حاجه كيكون ديدكتيبل. المهم الا كان خلصناها ليطا كتكون نون ديدكتيبل، كنا خلصناها من غير شي حد من غير ليطا كتكون نون ديدكتيبل. المهم كنتمنى ان شاء الله تكونوا فهمتوني، اللي ما فهمش شي حاجه يسولني مرحبا. الفيديو الماجي ان شاء الله اللي غادي نحطو من مورا البارتي الثانيه غادي يكون فيه اكزرسيس شامل في الياس، وغادي نعاود نحط ثاني فيديو اخر تقريبا حتى هو فيه غادي يكون فيه اكزرسيس. يعني من مورا هاد البارتي الثانيه غادي نخدم غير لي زيكزرسيس بالكوريكسيون ديالهم حتى غادي تفهموا ان شاء الله الياس، وانا متاكده انكم غادي تفهموا. من مورا غادي نبداو ليغ ان شاء الله. واللي محتاج شي حاجه اخرى يعني من غير الفيسكاليتي في الكونطا اناليتيك ولا الكونطا دو سوسيتي ولا مهم اي موديل ان شاء الله اللي انا كنقراه ستاجير بحالي بحالكم، غادي نحط لي فيديو ديالهم. يعني غادي نخدموا ديريكت لي زيكزرسيس في لي موديل الاخرين اللي غادي تحتاجهم، حيت اصلا ما بقاش بزاف على لي زيكزام، وهذا هو وقت البريباراسيون. المهم كنتمنى ان شاء الله تكونوا فهمتوني، كندير كاع جهدي باش تفهموا، وكنتمنى انني نكون كنوصل لكم المعلومه كيف ما بغيتو. يلا نخليكم تلقاو في الفيديو الماجي.